السلام عليكم خاوتي خواتاتي. اليوم موضوعنا على lavage des billes vert, noir ou bien gris. المهم قبل كل شيء لازم نعلمكم بلي هذه القصة ما كانش منها خلاص. voilà، معناها بالمختصر الشديد ان هذا كله des escrocs، ونحكيو على هذه القصة باش الناس يفطنوا. في البداية راح تتصل بك امرأة وتقول لك على اساس انها امرأة كبيرة وخايفة على ولادها وعندها 2 مليون الى 5 ملايين اورو ولا بالك اكثر، كل واحد واش تقول له، وحابة راجل صالح كيفك انت هكا باش يتهلا في اموالها واموال ابنائها، خاطرش فقدت زوجها في الحرب الاهلية وفي افريقيا و bla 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 bla، راك عارف. دير لك bon l'essentiel، دير لك rendez-vous مع ولدها، زعما هو يتاكد بلي انت راجل صالح، ويبدا يسقسي فيك، يتستي فيك، زعما soi-disant que صح انت راح تامن bien sûr، انت راك بك الدراهم، انت راك ما شغل كنت في الدار غير مريح حتى وصلك هذا ال message، تقول هذا معنى الله سبحانه عز وجل. في البداية راح لولدها يقول لك منا منا منا، ومن بعد يقول لك بلي درت فيك confiance. تجي la mère في الايميل تقول لك بلي خلاص ودرت فيك confiance ومنا وولدي عجبتو و bla bla bla، يقول لك بلي رايح نريكوبيري ال coffre تاعنا من l'ambassade ويلزمني 2000 ولا 3000 اورو. ça dépend، يقول لك راني فيرسيت في البداية début بقى لي غير 2000 ولا 3000 اورو. انت بالطبع راح تمدها له parce que انت راك راح تونكيسي 5 مليون حتى بالك اكثر اورو، ويجيب لك هذا الصندوق بالفعل، يجيب لك للدار، يقول لك ها هو ما تخربش فيه وما لازم تخبر حتى واحد ولا ندير فيه confiance وراك la famille ومنا ومنا ومنا. المهم راح كي تحلوا ال coffre راح تلاقوا les billets verts ou bien noirs ou bien gris، ça dépend كل واش يتلاقى. المهم راكم راح نتلاقوا معاه une bouteille، soi-disant هاد la bouteille هي la solution تاع هاد pour lavage تاع هاد ال produit، هاد الدراهم. هو راح يدير قدامك bon expérience، راح يغسل قدامك deux billets, trois billets، ça dépend شحال راح يحب يغسل ويبينهم لك. bon انت راح تشوف les billets euro، les billets 200, les billets 500، ça dépend، هما généralement les billets 200. راح تشوف ما تفرح. من بعد يقول لك بلي ال produit خسر. bon هو ال produit يتكونجلا soi-disant، يقول لك باش نعاودو نشوفيه لازمني نديه l'ambassade وهما يدبروا لي صانع. هو انت راح تامنو، هو يروح غدوه غدوه يزقي لك، يقول لك allô monsieur فلان فلان، راهم دومونداو لي في l'ambassade 11000 اورو ولا 12000 اورو، ça dépend. انت دوكا راك شفت l'expérience قدامك، راح تقول لا bien sûr راح تمد الدراهم، ومن بعد تروح وتريكوبيري داك ال produit soi-disant انت، parce que يقول لك هاد ال produit c'est dangereux، لازم واحد ولد البلاد هو اللي يجيبه. انت راح تجيبه، انت في الطريق راح تتكسر لك la bouteille، وهي هذاك ال produit صار باش يتكسر، زعما ما انت خاطيك، هو غادي يقول لك انت حمان ومن هو اصلا مصنوع باش يتكسر باش يحشيها لك. المهم راح تكسر القرعة، وانت من بعد راح منا راح تكره، parce que مديت 11000 اورو من تقول نحوس واحد روحي، راح دير في الانترنت comment laver les billets، راح تلقى ناس يوادك ناس، تلقى ناس في الانترنت، تلقى في اليوتيوب حاطين غير حاطين مغامرهم، وهما كاع كذابين يا خويا، كاع كذابين، راح يمدوا لك دراهمك، يقولوا لك ال produit ما ال produit، هي كلش كذب. alors جماعة اللي دخل في هاد l'affaire وخسر دراهم، معليش احمد ربي اللي مازالش خسرت دراهم بزاف، اللي راك شفت الفيديو قبل ما تخسر دراهم، واللي مازال كاع ما صراتلاش ماذا به بارطاجي الفيديو plus vite possible، parce que شحال من جزائري راه راحت له، راحوا له دراهم كبار من هاد الافارقة، هادو الافارقة الكلاب هادو اللي يدخلوهم من البلاد، يدخلوا غير ارناكو الناس، يسرقوهم، يدوا لهم اموالهم ويكذبوا عليهم. هادي c'est la psychologie يا جماعة، والله ما تامن، راني نقول لك والله ما تامن. كاين اللي دوكا راه يشوف الفيديو تاعي وراني نحكي له صرا وعلى بالي، وكاع اللي راني نحكي فيه نيشان هو صرا له وما يامنيش، يقول لك بلي هذا الصندوق راه عندي نيشان parce que دار لي expérience قدامي، parce que كاين زعما يجيو عندك un technicien يقول لك بلي درت l'expérience ومنا ومنا، وهي كلها كذبه يا جماعة، والله غير كلها كذبه. داك des billets blancs مصبوغين بالاخضر ولا بال gris ولا بالكحل، هذا ما كان يا جماعة. alors كيما قلت لكم اللي صرات لهاد l'affaire يحمد ربي اللي ما صراتلاش اكثر، parce que هاد الافارقة يديروا كلشي، كانوا قادرين يخونوا لك ولادك، كانوا قادرين يخلعوا لك امك، يديروا لك كلشي. انسى يا خويا وربي يخفك من جهة اخرى، واللي ما صراتلاش attention تصرالك. هذه هي الهضرة لكم، بارطاجوها plus vite possible. Parce que هذا ولات menace كبيرة للشعب الجزائري ولا الشعب المغربي ولا الشعب التونسي. والسلام عليكم خوتي.